في مشاكل بتسبب مشاكل، وفي مشاكل بسبب مشاكل، في مشاكل لما بتحصل بتحل مشاكل. عشان كده واحنا بنحل المشاكل لازم نبقى عارفين ان في مشاكل لو حليناها ممكن تحصل مشاكل، وفي مشاكل تانية لو ما حليناهاش ممكن واحنا مش بنحلها نكون واحنا مش واخدين بالنا بنحل مشاكل. وازيكم يا قررنا في الاسبوع السابق الى الاحتجاب بسبب مذبحه الروضه، وانا طبعا لو عليا ولا بيهمني لا مذابح ولا مجازر ولا موائد رحمن، بس هو الاخوه يعني الزملاء في هذا البرنامج العظيم اصروا على الاحتجاب مراعاه لمشاعر الساده المشاهدين. الساده المشاهدين اللي هم انتوا طبعا اللي قاعدين بتذكروا لهم الكلوتات في البيوت، انتوا بقيتوا الساده المشاهدين، بس ما علينا. ولانه عند الاحتجاب تاتي الفكره وياتي الشهاب، استغلت هذه الفرصه في التفكير بقى في المشكله الاكبر الاكثر تسببا في الاكتئاب، ألا وهي مشكلة الإرهاب. طبعا الإرهاب هو المشكلة الوحيدة تقريبا اللي الدولة بتتحدث عنها ليل نهار وتبالغ في وصف تأثيرها على المجتمع، وده شيء قد يبدو بالنسبة للمواطن الأسمر الساذج شيء غريب أو متناقض مع عقيدة الدولة الراسخة والقائمة دائما على الكنس تحت السجادة. القطارات داخلة في بعض وأشلاء متناثرة في طريق مصر اسكندرية الصحراوي كل أسبوع، والقيادات بتروح تفتتح بوتيكات ومحلات أسماك زينة عادي جدا ولا في أي حاجة. كوارث من صنع الإنسان والحيوان والفيضان، وبيوت بتغرق وشعوب بتتهجر وتنانين بتمضغ النساء والشيوخ والاطفال، ولا بنجيب سيره. فاشمعنى بقى في موضوع الارهاب ده بالذات نولول ونصوت ونطلق الذبذبات والاحمد موسى والحديدي عماد القديري وكل هذه الاشياء؟ اشمعنى بقى في مشكله الارهاب؟ اكيد مش حبا في المواطن ولا حزنا على ارواح الشهداء، لان احنا عارفين من زمان انه النفس البشريه دي يعني هي من ارخص الاشياء في مصر، وده امر احنا خلاص تصالحنا معاه وتقبلناه باعتبار ان هو يعني مشكله عرض وطلب، والكتير رخيص والقليل غالي. إذا لماذا تسايكب الدولة عندما يتعلق الأمر بالإرهاب؟ الإجابة اتقالت بالفعل طبعا في بداية الحلقة في الجزء اللي هو الشعري الغامض دوت، بس بما إن أنتوا يعني جمهور محدود الوعي والإدراك فلازم طبعا كالعادة أشرح لكم كل شيء بالتفصيل. أولاً الإرهاب يخرس الألسنة. مهما كان مستوى عدائك للدولة ومن هم في قيادتها، فصعب جدا ان انت تهاجم الدولة عندما تكون الدولة تتعرض الى الهجمات الارهابية الله ينور عليك الغادرة. ممكن تشتكي من الاسعار، تتكلم عن الفساد، ممكن تبقى شايف ان القيادة فاشلة مثلا، او ممكن تبقى متشكك في شرعية وجود من هم على رأس السلطة في اماكنهم، بل ممكن حتى يعني نتجاوز ونقول ان انت ممكن تكون استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم بتكره السيسي مثلا استغفر الله العظيم، ولكن تيجي عند الارهاب ولازم بقى ايوه تعاطف، لازم تتعاطف لازم تتعاطف. وعندما تتعاطف فانت غصب عنك بتمنح قبلة الحياة الى هذا النظام، وبتقبل بشكل ضمني انه قله القيمه اللي انت عايش فيها تحت ظل هذا النظام هي ثمن مقابل حمايته ليك من العيال المشباشب اللي عماله بتدب اصابعها في ثقوب وفجوات وفتحات الوطن المتراميه والمتناثره، فده شيء كويس. ثانيا الارهاب يحدث بعيدا، فبالتالي هو مشكله يعني لو ما اتكلمناش عنها ممكن ما نحسش بوجودها، والحقيقه ان هي فعلا بتحدث طول الوقت ولا نتحدث عنها والناس لا تشعر بوجودها. امال امتى بيشعروا بوجودها؟ لما يبقى الشعور بوجودها في مصلحه الدوله، لما تكون الدوله تحت ضغط المواطنين يبداوا يزمزقوا فيعرفوا انه في اشياء بتحدث يكسكسوا تاني، هو ده المطلوب. فخوف المواطن من شيء هو مش شايفه بعينيه ده خوف مفيد جدا، لانه بيشعر هذا المواطن بالهطل والغباء والهطل. هو امامه مشاكل شايفها بعينيه، امه عملوا لها عمليه في طرقه القصر العيني شالوا من فخدتها حته لحمه قد كده، بنته المدرس جلدها بالخرزانه في المدرسه، جيبه بتسكنه الزواحف، كلها اشياء هو حاسسها بحواسه، فانت تستبدل هذه الاشياء باشياء تانية، اشياء اكبر واخطر واكثر رعبا بتترك لخياله ان هو اللي يبنيه. هو المواطن ده عمره ما شاف الارهابي ده ولا يعرف شكله ايه ولا يعرف شكل اللي بيحصل في العمليات الارهابيه دي ايه، فانت بتحكي له كده من خلال الذبذبات والبرامج التلفزيونيه وتقعد فيملأه الرعب، تصبح مشاكله اللي هو عايش فيها دي اشياء صغيره، في ناس بتموت، ده في ناس بتتقتل، ده في قنابل بتنفجر، ده في لا تحسسه انه دايما في مشكله اكبر من اللي هو فيه وممكن تجيله في اي وقت، ممكن هي لسه ما جاتش بس هتجيله. احيانا بقى بيبقى في مواطن بقى تلم، ده بقى اللي هو يقول لك في داهيه العلاج، في داهيه المرتبات، في داهيه الاسعار، انا معاك يا دوله في حرب ضد الارهاب ولا بد وارواح شبابنا ومن الذي يسمح وكيف يترك جنودنا، وتبص تلاقي بقى واحده واحده دخل معاك بالجزمه في قلب غرفه القياده وعايز يخطط ويقول لك اين التسليح واين التفليح، ويجيب لك صور من على جوجل ايرث اللي مش عارف مواقع المستهدفه، التكتيك العسكري من عام 2000 وحمصي، التسليح من عام 2000 وكسكسي، ده تسحل
هذا المواطن ده بقى التلم ده اخطر من الاخواني واخطر من الثورجي واخطر من الخابرواجي واخطر من دول كلهم، غير مشكوك فيه لانه معاه اتكلم لغه مؤثر على العقل الجمعي، بيعمل شيء في منتهى الخطوره لانه بيدعم كلامه بحقائق وتفاصيل وارقام. واحنا طبعا زي ما احنا عارفين مفيش شيء اخطر على العقل المصري من 3 حاجات: الحقائق والتفاصيل والمنطق. ثالثا، الارهاب رغم خشنته مشكله ميعه، والجزء اللي جاي ده هيبقى فيه معلومات وتفاصيل كتير فانا هسرعه يعني عشان ما اعطلش حضراتكم يعني وتلحقوا المسلسل. كان في فطبعا بالنسبه للمواطن الاسمر مفيش داعي خالص انت تدخله بقى في كل هذه التفاصيل، انت تقول له بس ايه، الحق ده الارهابيين فجروا في رفح، الحق ده الارهابيين في المسجد، اوعى اسلوب كده ايه، اركب الهوا، خد كده الاول حته وبعدين يحاسبن ويتمتم ويمضي في طريقه ويشتري الاهرام الرياضي والفول الحراتي، او يشتري الفول الرياضي والاهرام الحراتي على سبيل يعني كسر الروتين، وتستمر الحياه بين ابتسامه طبعا زي ما شفنا انه ازاي الارهاب ممكن يكون مشكله مفيده، الا انه احيانا بيخرج عن السيطره، لعبه قذره وخطره. مش احيانا، هو في الحقيقه دايما بيخرج عن السيطره، وده اللي حصل في قاعده، وده اللي حصل في سوريا، وحتى ده اللي حصل برضه في وطننا الحبيب الغالي الجميل العريض مصر على مستويات اقل عنفا، ولكن برضه كانت نفس الحاجه، النتيجه كانت اجلي. ودايما كل جماعه متطرفه تنتهي بيخرج منها زغروف اوسخ منها، لكن احنا مش المفروض نخاف من حاجه زي دي، لانه في النهايه ارهاب ما ارهابش، تطرف ما تطرفيش، عنف ما عنفيش، في النهايه اللي بيدفع ثمن هذه الاشياء هو المواطن الاسمر برضه الساذج. بيحصل مواجهه مسلحه، اللي بيموت مين؟ اللي بيموت مواطن اسمر، سواء من الجنود او من المدنيين او ايا كان، هو في الاخر هو ده اللي بيموت. قيادات في امان، الناس الكبيره في امان، تجار السلاح في امان، غسيل الاموال في امان، نجوم الذبذبات في امان، مجرد تأوهات للشعوب اصلا طالع ميتين اللي جابوها. والانتخاب الطبيعي دائما ما يكافئ عموما بل ويخلد ذكراهم التاريخ. دعونا نستثمر في هذا الذعر القائم بل ونزيده، ونخرس بقى الألسنة المتتهتهة التي بدأت تتلعثم بالشكوى والتذمر والقلق من المستقبل. دعونا نرهب شعوبنا ونبيع لهم أمانا زائفا مقابل اللا شيء، وبين البائع والشاري يفتح الله. السلام عليكم.